عليكم. السلام ورحمة الله. هلا حبيبي، يا روح سعيدة. نعم. كل عام وأنتم بخير، صحة وسلامة ان شاء الله. على جبل. قبل شوي نانسي حكيتك. حلوة نانسي؟ جاية هاي اللي لابسة وردي. ايه، حلوة؟ ما شو ما انت شفتها كيف؟ ما أحب البنات. ما بتحب البنات؟ لا. ليه؟ أحب الولد. بس شوف هاي البنية، عليك الله غموس لي كدوة يا عمري، بس باع اسمها حبيبة حدوري. شو حدوري؟ وين؟ حدوري؟ انت لو شوف المقطع شنو شغلك انت؟ عمي روح روح الحدوري، bye bye bye. مرحبا عمو. بعد قلبي، انا بالذيب. أقدر أروح لأهلي وأسوي الحذاء عليه. هذا ريدنا على سب راجلي هسه وانا اروح له درعم. روح روح روح، شوف لي شغله بعد. مرحبا عمو. الو عمو. عمو، أقدر أروح للبيت؟ ولدك يشد لي قيطان، ايدي مكسورة. شو تمشي عمي؟ تعبان. السلام عليكم. السلام. أقدر أروح عمي؟ أقدر أروح للبيت وإيدي مكسورة. ما مكسوره، من يقول؟ مكسورة. من يقول؟ ها؟ كم موبايل هذا؟ عرفها. عرفها.